بزاف. اعطيني واحده. اعطينا زوج. زوج. خطره في واحد القرية في سموها مناتسيه، نحييهم بالمناسبه. هذا كنت خدام في عرس تماك، كي كملنا العرس الناس شورت، قعدت انا وحدي نقارع، اللي جابني راح. دوك انا باغي نخلص. قلت له واحد، قلت له، قال له قرقب على العريس. قرقبت على العريس، العريس خرج لابس، قال لي واه حلو، قال لي ça va شويه، قال لي فات مليحه، قلت له لا مليحه، قلت له بصح خلاص. قال لي ودي انت جابوا cadeau، انت ما فهمتكش، انت pâtisserie، انا هل الشيطان شنو ناكل cadeau؟ قال لي ها، قال لي جاني عيطت لك، قلت له نيشان مشي انت. صح، امور تراكتور. هذاك اللي خايف نلقاه برا، ما خاصنا ما غير تحكي لي. ما خاصناش. ولا غير تحكي تاع تراكتور. خليها في سترها صاحبي. لا تخوي تخي تخي. ها نتلاقى ساعة ساعه. لا لا، ما فيها والو، تقول ثاني يضحك معانا راح. هذا دوك انا كملت spectacle تاعي، déjà دايريني في تراكتور غير في حقل كبير، دايريني فوق تراكتور. خدمت spectacle تاعي 45 minutes، كملت، السلام عليكم، سلام، تبقوا على خير. تنسمع في واحد يقول اخو جيلالي راه جاي، جيلالي راه جاي. دوك انا كملت، انا نقول لهم تبقوا على خير، حكيت لهم، جا هذا جيلالي وقف ورافد زويجه في يده، كان حاشاكم يتبع فيه واحد الكلب. دار عندك الكلب كتلة. يا لطيف. كتلة كتلة، ماشي زعاقه هذه، كتلة تاع بصح. الكلب عوق وقعد يقول له ايوا، قال له مصبوع تتبع فيه، قال له انا واضي، هو واضي. دار عندي قال لي حلو تغير عمي جلالي، غير انا الفوق التركتور ما كانش واحد. قال لي كمل كمل، قلت له ودي صايب كملت، قلت انا صايب حكيت لهم كاع المواضيع وراني مشور. قال لي زيد احكي لنا. قلت له نحكي، حكيت كل شيء، شو لازم نحكي؟ انا عندي مواضيع نحكي على الاخت الجزائرية ونمثلها بالاخت تاعي، نقول لك اختي خطره خطره كذا كذا، باش ما نطيقش نقول لك باللي الاخت الجزائرية، ولكن نقول لك اختي، أختي، باش تفهم انت اختي اللي نحكي فيه. قال لي احكي لنا احكي لنا، قلت له ودي زعما حكيت لهم كاع المواضيع. قال لي احكي لنا على اختك. دوك انت هنا لك شوية تتغلغل، قلت لها ايش هي هاد الهضرة تهضر لي فيها؟ شتاه دار الزويجة مجيتي. قال لي اش قلت؟ قلت لك كي دايرة كبيرة ولا صغيرة؟ خلينا غير نشاوروا صاي.